بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. في سلسلة الفوز مع الناس عندنا مجموعة كبيرة من المبادئ، 25 مبدأ مقسمة على 5 أسئلة رئيسية. فالخماسية الأولى اللي تندرج تحت عنوان سؤال الاستعداد، هل نحن مستعدون لبناء علاقات مع الآخرين؟ فأول مبدأ عشان نقدر نكتشف فعلا مدى استعدادنا لبناء العلاقات مع الآخرين هو المبدأ اللي راح نستفتح فيه سلسلة مبادئ الفوز مع الناس، ألا وهو مبدأ العدسة. شخصيتنا تحدد كيف نرى الآخرين. شخصيتنا تحدد كيف نرى الآخرين. شخصيتنا هي العدسة اللي بلونها بتصطبغ كل رؤانا لما نراه في هذه الحياة وعلاقاتنا مع الآخرين. فالطريقة التي ترى بها الناس بتصطبغ بعدستك بشخصيتك. فشخصيتنا تحدد كيف نرى الآخرين. السؤال الذي ينبغي أن أسأله لنفسي: كيف أنظر للآخرين؟ نظرتك للآخرين تصطبغ بلون عدستك اللي هي شخصيتك، اللي راح تأثر في تعاملاتك مع كل الناس من حولك. فإن أردنا أن نجيب على سؤال كيف ننظر للآخرين، إليك بعض النقاط اللي أبغاك تفكر فيها وتحطها في البال. رقم 1، شخصيتك تحدد ما تراه. أذكر لما كنت في أمريكا وسمعت مرة كذا حكاية كان بيحكيها أحد المتدربين في دورة تدريبية كنت أحضرها، وبيقول إنه أحد سكان كولورادو انتقل للعيش في ولاية تكساس. معروف عن كولورادو إنها هي ولاية جبلية، وتكساس إنها ولاية صحراوية. فيقول أحد سكان كولورادو انتقل من الجبال للعيش في الصحاري. فلما راح للبيت الجديد وكان بينظر من الشباك، فسألوه: إيش رأيك في البيت الجديد وإيش رأيك في تكساس؟ قال: حلوة، بس المشكلة إنه ما فيها حاجة والدنيا فضة، لأنه هو متعود يشوف الجبال فشاف قدامه صحراء. تكملة القصة إنه واحد من سكان تكساس الصحراوية انتقل إلى كولورادو الجبلية. فلما انتقل للبيت الجديد وسألوه عن المنظر، قال لهم: المشكلة إنه مش قادر أشوف أي حاجة بسبب الجبال، لأنه متعود دائما على الرؤية للمناظر الصحراوية ويشوف الأفق، فشايف قدامه جبال كثيرة. ليش بقول الكلام هذا؟ إنه كل واحد بيشوف اللي هو متعود عليه. فشخصيتنا تحدد ما نراه، شخصيتنا بتحدد ما نركز عليه. بيتر دراكر أبو الإدارة، واحد من أهم مفكرين الإدارة مر التاريخ. هذا الشخص أول شخص يحصل على شهادة جامعية بمسمى إدارة الأعمال، يعني هو أول واحد يحصل على شهادة ويتخرج بالجامعة بمؤهل في إدارة الأعمال. فواحدة من مساعداته اللي بتقول: قال لي كلمة أعتقد أنها أكثر كلمة أثرت في مسيرتي المهنية، هي ملازمة له لفترة طويلة. فبتقول في مرة قال لها: انظري من الشباك، وهذا تعبير مجازي، وركزي على أمور لا يستطيع أن يراها أحد سواك. إيش القصد اللي كان بيرمي إليه بيتر دراكر؟ إنه ممكن كلنا نكون متعايشين نفس الموقف، لكن كل واحد بيركز في هذا الموقف على حاجة تعنيه. فهو بيقول لها: انظري إلى ما يراها الناس، ولكن ابحثي عن أمور لا يركز عليها ولا ينتبه إليها ولا يلاحظها سواك من منظورك أنت، فتقدري تستنبطي وتستخرجي من هذا الموقف أشياء ممكن مرت على غيرك مرور الكرام، لكن أنت ركزتي عليها وانتبهتي لها. لأنه كل واحد بيركز على ما يعنيه وبيركز على أشياء تعكس شخصيته. فشخصيتك تحدد ما تراه وما تركز عليه. كنت بقرأ لجون ماكسويل مرة وكان بيحكي عن هذا المبدأ، وبيقول إنه زوجته تركز دائما على ملابس الناس. فيقول مثلا يكون في اجتماع أو في حفل عشاء، وبعدين تجيني بعد العشاء تقول له: ذاك الراجل اللي كان لابس جاكيت أسود، إيش كان بيقول لك؟ يقول لها: أي جاكيت أسود. اللي كان لابس تحته قميص لونه أزرق، يقول لها: أي قميص أزرق؟ الجاكيت أسود وقميص أزرق. يقول: أنا منظوري للعالم ما بيحكم الملابس، هي تهتم بالملابس لأنه شخصيتها مرتبطة بهذا الموضوع، فدائما بتصنف الناس بناء على الملابس. يقول: أنا ولا يعنيني ولا آخر همي وآخر ما أفكر فيه. ولاحظ أنه إحنا حتى لما نتكلم مع بعض مثلا أو في حواراتنا العادية أو الطبيعية أو اليومية، تلاقي الناس بتصف الناس بأوصاف مرتبطة بما يعنيها. مثلا
تلاقي واحد يقول له هذاك راعي البي ام، يعني اللي عنده سياره بي ام دبليو، فهو اختار انه يوصف هذا الانسان بوصف ركز على اللي عنده سياره بي ام دبليو. او نقول اللي لابس بدله، ابو بدله، اوكي، اللي لفت انتباهي اللبس مش السياره. ولا ذاك اللي عنده الساعه الرولكس، اللي كان لابس الساعه الرولكس، انا عيني جات على الساعه الرولكس. ولا اللي لابس اتحادي، والله بدا يركز على انه هو النادي الرياضي اللي هو يحبه. فاحنا اوصافنا للناس بتركز على الاشياء اللي مرتبطه بشخصيتنا. اذا انا احب السيارات حوصفهم من عدسه السيارات، اذا انا احب الساعات حوصفهم من عدسه الساعات، اذا انا احب الملابس حوصفهم بناء على الملابس، اذا انا احبهم مثلا او انا احب الانديه الرياضيه حوصفهم من منطلق انه هذا البرشلوني، هذا المدريدي، هذا الاتحادي، هذا الاهلاوي، هذا الهلالي، هذا النصراوي. فحيكون هو الغربال والفلتر اللي انا بصنف فيه الاخرين. فشخصيتنا بتحدد ما نرى وما نركز عليه. 2، شخصيتك تحدد كيف ترى الآخرين. 1 كنت أقول ما تراه، ممكن تكون الأشياء، لكن 2 شخصيتك تحدد كيف ترى الآخرين وكيف ترى الناس. كل إناء بما فيه ينضح، كل يرى الناس بعين طبعه، نحن لا نرى الناس كما هم بل نراهم كما نحن. إن الطريقة التي يرى الناس بها الناس هي انعكاس لأنفسهم. فكر فيها. إذا كنت أنت إنسان من طبعك أنك تثق في الآخرين، حتشوف كل الناس أنهم جديرين بالثقة. إذا كنت إنسان شكاك، دائما تتوجس خيفة من كل اللي حواليك. إذا كنت إنسان دائما تحب تنتقد، نقاد، دائما منتقد، حتلاقي دائما كل الناس فيهم حاجة تنتقد. إذا كنت إنسان مهتم بالآخرين، متعاطف مع الآخرين، حتلاقي إنه أنت دائما الناس حبوبين ولطيفين وحلوين وكويسين وجديرين بالتعاطف والمحبة. فأتذكر مرة دكتور فيل ماغرو بيقول أنت تعلم الناس كيف يعاملوك، بتعلم الناس كيف يعاملوك. الوالدة تقول مثل يذكرني برضو بمقولة دكتور فيل هذه، بتقول من جعل نفسه زبالة باعتراض دجاج. إذا أنت أهنت نفسك وخليت نفسك زبالة، حيجي كل من هب ودب ويلعب في كرامتك ويلعب في حسبتك ويهزئك. أنت بتعلم الناس كيف إنهم هم يعاملوك. إذا دائما لعبت دور الضحية ستستحث الجلاد في الطرف الآخر. يمكن هو ما كان يبغى يتعامل معك بشخصية الجلاد، لكن أنت استفزيت الجلاد بداخله، لأنك أنت دائما لعبت دور المظلومية ودور الضحية ودور أنك أنت مسكين. فركز فيها. إحنا بشخصيتنا بنركز على جوانب في الناس، وهي اللي بتحدد كيف نرى هؤلاء الناس. فشخصيتك تحدد كيف ترى الآخرين وليس فقط ما تركز عليه. 3، شخصيتك تحدد كيف ترى الحياة. واحدة من المتدربات أعرف أنها انتقلت للعيش في أكثر من دولة وفي أكثر من مدينة، عاشت فترة بحكم تنقل زوجها بسبب طبيعة عمله أنه انتقل من بلد إلى بلد، فعاشوا فترة في الصين في عدة مدن في الصين، وعاشت فترة في بريطانيا وفي عدة مدن في بريطانيا، وعاشت فترة في أمريكا وعدة مدن في أمريكا، وعاشت فترة في أسبانيا وعدة مدن في أسبانيا، وبعدين بعد ما رجعت. فلما كنا في الدورة التدريبية بقول لها إيش أحلى مدينة من المدن اللي أنت عشت فيها على مدار حياتك وعلى مدار السنين الطويلة؟ قالت لي مدينتي الحالية، مكان إقامتي الحالي. قلت لها معقولة جدا بالنسبة لك أحلى مدينة من بين كل مدن العالم اللي أنت مريتيها وعشت فيها؟ قالت لي ركز في كلامي، أنا ما أقول جدة، أنا بقول مدينتي الحالية اللي أنا عايشة فيها. برمجت نفسي، وطنت نفسي، عودت نفسي إنه أنا أتأقلم مع المحيط اللي أنا موجودة فيه، ومحل ما أكون موجود، مطرح ما أنا موجودة، فأنا مبسوطة. مدينتي المفضلة هي مدينتي الحالية اللي أنا عايشة فيها الآن. وهذا مرتبط بالشخصية، قضية السعادة قضية اختيار. فشخصيتك تحدد كيف ترى الحياة. فأنا الآن لما أشتغل على مشروع، أشتغل على برنامج، أشتغل على دورة، بعطيها جل اهتمامي. فأذكر مرة واحد سألني في دورة من الدورات، قال من بين كل البرامج التدريبية، من بين كل الإصدارات، من بين كل الكورسات، مين أكثر واحد فيهم عزيز على قلبك؟ قلت له اللي أنا شغال عليه حاليا، هو أحب مشاريعي على قلبي، اللي لسه ما صدر، لسه ما خرج للنور. الكورسات، الدورات، البرامج، المؤلفات، الكتب اللي خرجت للنور فخور فيها، جزء من مسيرتي. ولكن أحب واحد إلى قلبي حاليا ما أعمل عليه الآن، فبعطيه جل اهتمامي وجل تركيزي. وهذا موقف، هذا اختيار. فشخصيتك بتحدد كيف ترى الحياة وتتعاطى مع الحياة.
4، شخصيتك تحدد ما تفعل. إذن ليس فقط ما ترى وما تركز عليه، ليس فقط كيف ترى الآخرين، ليس فقط نظرتك للحياة، بل أفعالك، مش مجرد أفكارك. راقب أفكارك لأنها تتحول إلى كلمات، راقب كلماتك لأنها تتحول إلى أفعال، راقب أفعالك لأنها تتحول إلى عادات، وراقب عاداتك لأنها تشكل مسيرك. وبما أنه الشخصية مهمة وتكلمت أنه على شخصيتنا تحدد كيف نتعامل مع الآخرين وكيف نرى الآخرين، ففي 5 أشياء بتحدد شخصيتنا. رقم 1، الجينات، جيناتكس. جون ماكسويل وزوجته أتبنوا ابنين، والأطفال اللي أتبنوهم هذول بعد سنين طويلة وصار عندهم أبناء، فصار هو جد من خلال أبنائه بالتبني. يقول ماكسويل: في بداية مسيرتي كان عندي قناعة إنه الإنسان 85% هو ابن بيئته، و15% قضية الجينات ومن صنع الجينات. يقول بعد السنين الطويلة هذه وبعد ما الأولاد اللي أتبنيتهم كبروا وصار عندهم أحفاد، وصلت إلى قناعة إنه الإنسان 85% منه جينات و15% ابن بيئته اللي هو فيها. ليش بيقول كده؟ يقول سبحان الله، في أشياء بتكون موجودة في جينات البشر ومهما حاولت إنك أنت تغيرها بتلاقيها إنها متوارثة. عشان كده يقول النبي عليه الصلاة والسلام: تخيروا لنطفكم فإن العرق دساس. 2، صورة الذات. نصف الأذى الذي يحدث في هذا العالم من حولنا يحدث بسبب أناس يريدون أن يشعروا بالأهمية. شوف الهوس اللي صاير في عالم السوشيال ميديا الآن، وكل واحد يبغى ينشهر ويبغى يصير ترند، وبيعملوا أشياء يشيب لها الولدان وإنت تتفاجأ كده. هم لا يقصدون إحداث أي أذى، هو ما هو هدفه إنه هو يكون إنسان سيء، بس هو مستغرق في الصراع الأبدي للشعور بمشاعر طيبة تجاه نفسه. هو يبغى يشعر مع نفسه شعور كويس، وعنده هذا الصراع دائما بيختمر في داخله، فبعمل أي حاجة تخليني أحس إنه أنا كويس. واحساسه انه هو كويس مرتبط انه هو يكون مشهور معروف، يصير ترند، يعمل حاجه انه الناس تشير اليه او تذكره او تجيب طاريه. فهذا الصراع اللي دائما بيختمر في داخله ويعرق في داخله بيخلي عنده مشكله، هو بيسوي مشاكل من حيث لا يحتسب. فاوقات كثيره بيعمل طامه كبرى، بيعمل طاعات، بيعمل بلاوي عن غير قصد. 3، خبرات الحياه. نسمع دائما التجربة خير معلم، وأنا أختلف بشدة مع هذه المقولة، وسبق وغطيتها في أكثر من حلقة سابقة في أكثر من موسم ماضي، وبقول التجربة وحدها ليست خير معلم. ما مر عليك شايب عايب يكبر عمره ويصغر عقله، عداد السنين شغال وعداد الحكمة خربان؟ ليست التجارب هي خير معلم، ولكن التجربة المدروسة المتأمل فيها، المتفكر فيها، اللي أعملنا عقلنا وذهننا فيها لنخرج بالحكمة والدروس والموعظة، فنخلناها نخلا وحللناها تحليلا. هذه هي التجارب اللي بتكون مفيدة، لكن مش أي تجربة مرت علينا بتغيرنا وبتخلينا أفضل. ما مر عليك إنسان إنه هو يعيد نفس الأغلاط. ليش إنسان رغم أنه أتلدغ من نفس الجحر وغلط نفس الغلطة ويعيد يكررها؟ لأنه ما استفاد الدرس من التجربة الأولى. فعشان كده بنقول التجربة المدروسة هي خير معلم. وأذكر في هذا الموضوع حكاية لمجموعة من القرويين. أعطوا واحد من الشباب راعي غنم إنه هو يرعى أغنامهم، وقالوا له لو تعرضت لهجوم من الذئب نادينا وحنجيك بالبنادق وحنجيك بالأسلحة عشان ننقذك وننقذ الغنم من الذئب اللي ممكن يهجم عليه. هم طيب، وأخذ الأغنام وراح يرعاها، وإذا إنه هو ما ظهر له ذئب. ده أنا بخاف من الذئب، يطلع لي أسد فطلع له أسد وصار يصرخ ويستنجد فيهم: أسد أسد أسد، ولا حد عبره. والأسد جاء وافترس في الأغنام وقتل فيهم كمية كبيرة. وبعد ما إنه الأسد افترس فيهم افتراس، ورجع الراعي الشاب هذا وزعلان جدا ومنفعل جدا، وبيقول أنا بأصرخ وبأستنجد فيكم، ليش ما أحد عبرني؟ بيقولوا له: هاي المنطقة اللي احنا فيها ما فيها أسود، احنا قلنا لك لو هجم عليك ذئب نادينا، بس أسود ما بيعيشوا في هذه المنطقة.
الراعي تعلم درس قاسي جدا. الناس يستجيبون لما هم مستعدين لتصديقه. أكرر، الناس يستجيبون لما هم على استعداد لتصديقه، وما يعدهم للتصديق واللي يخليهم مستعدين انهم يصدقوا شيء او يكذبوه تجاربهم السابقة. اللي يخليني اصدق حاجة واكذبها فاستند في هذا التصديق او التكذيب على تجارب السابقة. هم لانه ما مر عليهم سابق تجربة انه هجم اسد او انه في اسود تعيش في الجوار وفي هذه المنطقة، فما كانوا مستعدين يصدقوا استغاثة ونداء هذا الشاب، فكان درس قاسي جدا، ولكن ايضا هذا يعتبر من التجارب في حياة هذا الراعي. 4، التوجهات وخيارات التعامل مع الخبرات. الاتيتيودز والتوجهات الذهنية، هل هو توجه إيجابي أو توجه سلبي؟ الخيارات والاختيارات، قتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر. الإنسان بيختار، إنها لحظات القرار تلك التي تشكل فيها مصيرك، فاختر بعناية. واحدة من أهم الأشياء اللي بتحدد شخصيتنا خياراتنا وتوجهاتنا. 5، الأصدقاء. إن الطريقة التي ترى بها الآخرين تتحدد بواسطة شخصيتك، أنك لا تستطيع الهرب من الحقيقة. إذا لم تكن تحب الناس فإن هذا في حد ذاته تعبير عن شخصيتك وعن الطريقة التي ترى بها الناس. وجهة نظرك هي المشكلة، وإذا كانت هذه المشكلة موجودة عندك فعليا فلا تحاول تغيير الآخرين، لا تحاول حتى التركيز على الآخرين، ركز فقط على نفسك. إذا غيرت من نفسك وأصبحت الشخص الذي ترغب في أن تكونه، فستبدأ في رؤية الآخرين بمنظور جديد تماما، وهذا من شأنه أن يغير الطريقة التي تتعامل بها مع جميع علاقاتك. فلا تفكر في تغيير أصدقائك. صعب أنك أنت تقول أنا راح أتعرف على إنسان بهدف تغييره، وهذه نلاقيها مشكلة في كثير من العلاقات الزوجية. يقولوا والله نتزوج وبعدين أغيره. ما تقدر تغير أحد، فتفكر على بالها والله الشخص هذا هو غير مناسب لي، لكن أنا حرتبط فيه على أمل تغييره بعد الارتباط. وغالبا هذا بيسبب مشاكل كثيرة في العلاقات، لأنه صعب أنه إحنا نغير أحد. فنصيحة مني، لا تفكر في تغيير الآخرين، كن أنت التغيير الذي تريد أن تراه في العالم، وابدأ بنفسك أولا. وتعلي هنا مجموعة من الأسئلة لمناقشة مبدأ العدسة، شيء يستحق التفكير. فحاعطيك 5 أسئلة أتمنى أنك أنت تشاركها مع أهلك، مع أحبابك، مع أصحابك بعد انتهاء هذه الحلقة. وهذه الأسئلة أيضا حتكون موضوع حوارنا في النادي الفكري، فإذا كنت جهزت الإجابات أتطلع أن أنا أسمعها منك شخصيا ونتناقش فيها وجها لوجه بإذن الله. السؤال الأول، فلسفتك. ما هي فلسفتك حول طبيعة البشر؟ لو قلت لك الآن خذ بضع دقائق وجيب ورقة وقلم وسجل رأيك حول الناس، فلسفتك في الناس. لو قلت لك أوصف للناس، أوصف للبشر طبيعتهم، هل فلسفتك هذه ورأيك في الناس وقناعاتك تجاه الناس إيجابية، سلبية، متشككة؟ عندك وجهة نظر خاصة في الناس؟ أبغى أعرف وجهة نظرك وفلسفتك في الناس وفي البشر وأطباعهم وأطباع الناس وأطباع البشر. كل إنسان عنده فلسفته الخاصة وعنده قناعاته الذاتية وعنده تصوراته الذهنية. فإيش الأشياء اللي بتقولها لنفسك وفلسفتك الشخصية في التعامل مع الآخرين؟ هذا السؤال الأول. 2، ما هو توجهك؟ هل هو توجه ذهني إيجابي أم سلبي؟ شوف، لا نضحك على بعض وتعطيني كذا مثاليات وإنك أنت الإنسان الإيجابي دائما، أو إنك أنت حيادي وإنك أنت حقاني. لا، بصراحة بينك وبين نفسك كذا، أنت في تعاملك مع الناس بتنفسن وعندك مشاكل ولك ميل في اتجاه السلبية، أو لا في تعاملك مع الناس عموما توجهك الذهني بشكل إيجابي؟ فهل هذا التوجه الذهني هو مصدر قوة بالنسبة لك في التعامل مع الناس؟ هل تحس إنه توجهك الذهني ده بيدعمك في علاقاتك مع الآخرين ولا عائق أمامك؟ نفسيتك وتوجهك الذهني في التعامل مع الناس بيضيع عليك علاقات كثيرة، بيضيع عليك فرص كثيرة، بيدخلك في مآزق ومشاكل كثيرة، كلها مرتبطة بتوجهك الذهني وبنفسيتك مع الناس. وإيش ممكن نعمل عشان نحسن من هذا التوجه الذهني؟ السؤال الثالث، ما هي ذكرياتك؟ عد بذاكرتك لأيام الطفولة. هل مريت بتجارب، بمواقف سلبية أثرت على حكمك على العلاقات الإنسانية وخلت عندك ردة فعل؟ هل حثتك التجارب اللي أنت مريت فيها على الثقة بالناس
أم الشك في الناس؟ على التقرب من الناس أم البعد على الناس؟ وهل تجارب الطفولة هذه أثرت على نفسيتك وتفكيرك كشخص بالغ راشد الآن وبعد ما كبرت، لكنها موجودة في خانات الذكريات اللي عندك؟ فإذا كانت أثرت عليك سلبا، يا ترى إيش نقدر نعمل عشان نعالج هذه السلبيات؟ وإيش التجارب الإيجابية اللي ممكن نسعى وراءها لصناعة تاريخ جديد أكثر إيجابية في مستقبلنا؟ بمعنى ما لا نريد أن نبكي على اللبن المسكوب، ما نبى نغرق في وحل الحسرة على الذات ونفكر دائما في الماضي السلبي. يا ترى إيش هي التجارب الإيجابية الجديدة اللي نقدر نصنع بها تاريخ جديد ونبدأ نحن نركز عليه في مستقبلنا؟ الماضي لا يساوي المستقبل إلا إذا عشت فيه. إذا عشت في الماضي حتستنسخه تستنسخه وتستنسخه. Our biography is not equal to our destiny. تاريخنا لا يساوي مصيرنا. 4. ما الذي يشكلك؟ ما أدري إذا كانت تتفق مع المقولة اللي بتقول أنت كما أنت بعد 5 سنوات من الآن، باستثناء الكتب التي ستقرأها والأشخاص الذين ستحتك بهم وتتعامل معهم. فاللي حيغيرنا كتب، معلومات ومهارات جديدة أو علاقات جديدة في حياتنا. هل تتفق مع هذه المقولة أم تعارض؟ وهل عندك وجهة نظر أخرى تعتقد أنه اللي بيشكل شخصيتك حاجة مغايرة للكتب والمهارات ومغايرة للعلاقات؟ ولو كان عندك شيء ثاني أحب أنه نعرف وأحب أنه نسمع. 5. ما خطتك لصفاتك؟ هطلب منك حاجة، أباك تعمل لستة وقائمة بكل الصفات الشخصية اللي ودك أنك أنت تنميها ونفسك أنك أنت تطورها وتحسنها. بعدين اكتبها في قائمة وحط لنفسك خطة كيف راح تنمي هذه الصفات في شخصيتك. واقترح عليك انك انت تخصص وقت في التقويم، انك انت تشتغل على هذه المهارات، انك انت تنميها، وانك انت تقضي وقت مع ناس عندهم هذه الصفات بمستوى عالي وبليفل عالي، بحيث انهم يكونوا قدوات لك في هذا الموضوع. احتكاكك معهم حيخليك تتعلم منهم بالتجربة والممارسة العملية والاحتكاك العملي. وكمان اقترح عليك انك انت تختار كتاب في موضوع هذه الصفة، بحيث انك انت مش فقط بالمعايشة والاحتكاك مع القدوات او الناس اللي عندهم هذه الصفات بشكل قوي فتتعلم منهم بشكل عملي، ولكن ايضا من خلال الكتب، من خلال الدراسة. على الاقل لو كتاب في الشهر تقراه يساعدك في تنمية صفة من صفاتك، هذا حيعطي دفعة جيدة ورائعة لمسيرة نموك في الحياة. فكان هذا السؤال الخامس في أسئلة مناقشة مبدأ العدسة. أتمنى أنك أنت تناقشوا مع أهل بيتك، أصحابك، الناس اللي حواليك. أتمنى أنه إحنا نسمع إجاباتكم في الكومنت وأنا أقراها بنفسي، وححاول قدر المستطاع إني أرد على اللي أقدر عليه بإذن الله. وحلقتنا التفاعلية في نادي رشاد الفكري حنناقش فيها هذه الأسئلة أيضا بشكل أكثر تعمقا، صوت وصورة، عن طريق الكاميرا وعن طريق الفيديو، ونتفاعل عن طريق الزوم. يا ريت تسجل عن طريق الموقع، حتلاقي اللينك موجود معكم في الديسكربشن، حتلاقي اللينك موجود عندكم ايضا، يعني الفريق خدمه العملاء بيعطيكم على الشاشه الان، بيعطيكم الرابط للتسجيل، وحتلاقوه موجود ايضا كلينك في الديسكربشن وحتى في الكومنتس، بحيث انه انت يوصل لك الرابط عشان تقدر تدخل معايا ونتناقش ونتفاعل عمليا في هذه الاسئله. وحضر اجاباتك، نبغى النقاش يكون كده محتدم ويكون النقاش تفاعلي. يعطيك التحضير هذا المسبق راح يخليك تسأل أسئلة أذكى وأسئلة أجود وأسئلة أعمق بإذن الله من خلال نادينا نادي رشاد الفكري. أشوفكم بإذن الله على خير في نادي رشاد الفكري في الحلقة التفاعلية، وغدا إن شاء الله حيكون عندنا أيضا حلقة أخرى عن مبدأ ثاني ومبدأ آخر من مبادئ الخماسية الأولى، خماسية الاستعداد. هل نحن مستعدون لبناء العلاقات مع الآخرين؟ فكان المبدأ الأول مبدأ العدسة. غدا حتكلم على مبدأ آخر، مبدأ المرآة. كله قزاز في قزاز، اليوم عدسة وبكرة مراية. إيش مبدأ المرآة؟ هنشوفه بكرة إن شاء الله بإذن الله. سلام.